اسمع الفن. يلا ارفع ايديكم لفوق زي هيك. هيو سام هون. اسمع أستاذ سام، انا اللاصل والواصل والماصل، انت مفاصل عاللاصل وحصل ونحاصر وقصر وفصص بعيد واختصر، فلسفة بعيد وفتراك غناء كله زهاق، مهما الوقت مراك لسه عقلي مراك ناحيتك، وانا جاي لك لك احكي لك، سيبك من مايكل بيدك لبيدك واغير تفكيرك وشيلك من مستقبلك، ما بخلي بيقبلك وبنفيك وبكبرك بالمقبرة، وقتها بخليك تحت الارض منقارض، مش قادر تطلع لاني مخبط على راسك، برميك ورا الشمس عند اصحابك، تتنكش تنتكش تنفيكش تتفكس زي الجاجة، تكاكي من غير حاجة، تشلف فقرة فرصة ورق حفظنا هذا الحال يا مسخرة، مقضيها مسخرة، متعود تفوت وتزود وتبوس وسخ قاع الكندر. ايو سام هو الاستاذ سام، فتحك مشروع قلبك قبعك فتلك كتفك دفنك كفنك كفنك ما كلف فوق قبرك جنب ضحياته، يعني خرب بيتك خرب بيتك. ايو سام هو الاستاذ سام، فتحك مشروع قلبك قبعك فتلك كتفك دفنك كفنك كفنك ما كلف فوق قبرك جنب ضحياته، يعني خرب بيتك خرب بيتك. اللي بيضحك انه اللي فاشل بنجح مع انه بنبح ووضعه مرتاح، اكيد وين ما راح بفكر حاله كبيرة، عشان كم من هبيلة بيطلعوه بيدعموه بالسيولة، يخرب بيت ال hip hop اذا بيطلع زي اشكالك اللي معلقة بمناخيري. خلينا نفك عفوا برجع اكمل، انا ما بدي لحدا تجمل ولا عكتاف احمل، ايش hip hop مشوه hip hop مموه hip hop مزور مقلد، ما في غيره خليه مخلد. وكيف زمن المعجزات انتهى وانا لسه عايش هنا، فيلا غبر ولا سام، يعني حذفك قتلك غلبك مزعك كمان، خنقك اكلك بدك شمطك سممك عشان تتعلم من الخبرة اللي من الشوارع الحقيقية، فيلا ولا هيو سام هو الاستاذ سام، فتحك مشروع قلبك قبعك فتلك كتفك دفنك كفنك كفنك ما كلف فوق قبرك جنب ضحياته، يعني خرب بيتك خرب بيتك. هيو سام هو الاستاذ سام، فتحك مشروع قلبك قبعك فتلك كتفك دفنك كفنك كفنك ما كلف فوق قبرك جنب ضحياته، يعني خرب بيتك يو خرب بيتك. مار على ال beat. هيو سام هون.